عليكم يا جماعة، حاليا انت عم تشوف هذا الفيديو على التيك توك. شوفوا يا جماعة الخير، اليوم انا لما بدي اسوي خير انا ما بدي اقوم صور هذا الشيء ابدا. انا لما بدي اسوي خير بدي اسوي بيني وبين ربي. فبتمنى تسمعوا هذا الفيديو للاخر، على الاقلية لو تقدروا تساعدوا باي شيء. هلا شوفوا يا جماعة، لما الانسان بده يساعد على قدرته، يعني انا لما بدي ساعد على قدرتي، انا شو بيطلع بايدي بساعد، بس لما عن جد يكبر الحمل بصير الانسان صعب يشيله لحاله. هلا شوفوا كل شخص على قد حاله بيكون. هلا شوف انا انسان على قد حالي والحمد لله رب العالمين، الله كافيني وعاطيني والحمد لله رب العالمين، مالي محتاج غير رحمة ربي علي. تمام؟ فانا الشيء اللي طالبه منكم يا جماعة، الحمل كبر، الحمل كبر وتقل علي، يعني انا لحالي انه والله العظيم اللي عم يطلع بايدي عم ساعده يا جماعة، ما عم قصر، يعني الله شاهد على هذا الشيء. اللي بحب يساعد بشيء يا جماعة يتواصل معي على الانستغرام، الانستغرام تبعي بال bio، او يكتب لي تعليق هون انه بدك تتواصل معي. شوفوا انا ما باخذ مصاري، هي بس عرفوها، انا ما بدي مصاري، ولكن معونات العالم تقدر تاكلها. يعني العالم اللي برات البلد اذا بتقدر تساعد بمعونات تواصل معي، او مثلا ما بتقدر تبعت معونات بغير طريقه بنقدر نشتري هالمعونات مثلا. فهمتوا علي كيف؟ والعالم اللي بتركيا وحابة تساعد ومادة ايدها للخير، اهل الخير كتار يا جماعة، وباذن الله اعمل خير وكبوا بالبحر مثل ما بقولوا. انا هي هذا الشيء بتقبله وهيك، انا قناعتي هيك، بعمل خير وبكبه بالبحر. تمام؟ وانا بعرف حالي شو عملت لحد الان، بس العالم كل ما عم تتضرر اكثر يا جماعة. الوضع والله العظيم كتير صعب، الناس بالشوارع يا جماعة، يا اهل الخير، يلي ناس اللي عندها قلب، الناس بالشوارع والله بالشوارع، الاطفال عم يناموا بالحدايق، في اطفال ما عندهم حفوضات، ما عندهم حليب، ما عندهم شيء ياكلوه، الناس ما عندها شيء تاكله، العالم تشردت، العالم من خوفها ما عاد تدخل على بيتها. اللي بحب يساعد يتواصل معي على الانستغرام، راح احط ال bio تبعي، الانستغرام تبعي بال bio، يتواصل معي. تمام؟ او يكتب لي تعليق، راح احط له اسمي الانستغرام، وراح احط اسمي الانستغرام بالتعليق، اول تعليق راح تشوفوه. دخيل عينكم ما حدا يقصر، والله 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 اي شيء راح تساعدوا فيه راح يوصل للعالم المحتاجه، يا العالم يلي تشردت بالزلزال. تحياتي لكم والسلام عليكم، ما تقصروا يا جماعة.